ربنا يخليكم لينا، انتوا السبب في اللي احنا فيه، دعواتكم هي السند لينا. انا لولا امي ما كنتش ممكن ابقى موجود، لولا امي برضو بلدي مصر كنتش برضه ابقى موجود هنا. فعايز اقول لكل ام كل سنه وانت طيبه، وقول لبلدي كل سنه وانت طيبه، والوطن العربي كله يا رب طيب، وكل امهاتنا يا رب دايما مطمنين على اولادهم، وربنا ما يوجعش قلب اي ام على ابنها، وكل سنه وانت طيبين. طبعا اكيد بدي اقول لها ماما ينعاد عليك ولكل امهات العالم ينعاد عليكم. وانا من بعد ما صرت ام حسيت انه الكلام قليل كثير للام، ما بقى الاقي كلام بقدر اعبر كيف بدي اعيط فيها امي، لانه بعرف كثير منيح قد الام بتضحي وبتتعب وبتسهر وبتربي وبتفكر كل الوقت. فان شاء الله ما يحرم ولا ام من هذا الشوق ولا امراه من هذا الشوق. والله يرحم كل الامهات اللي مش معانا. ست الحبايب يا حبيبي يا حبيبي، يا اغلى من روحي ودمي، حنينه وكل طيبه